لابسه لكم هنا. دونك هانتوما شوفوا معايا عريض وثقيل ديال الكلو صحيح، وكيبقى لكم ب 5000 درهم، هي 5000 درهم بيان 500 اورو ليا 5000 درهم، 5000 درهم بيان 500 اورو 100000 ريال بالنسبه لو براسلي 20 كليف. سلام اختي صافا، بغيت نشوف غورميت 5700. قولي لها الكبيره، قالت لك الكبير. الكبير داير 9800 درهم، ما لابساش ليكم هنا مي راه كاين داير 9800 درهم بيان 980 يورو اللي 980 اورو اللي 190000 ريال. سلمى جيرو حبيبتي، كيف قلت هذا اللي لابسه ليكم هنا داير 5700 درهم، والكبير ديالو داير 9800 درهم. دونك فوالا انا نوريه لك سلمى، هانتي شوفي هذا داير 9800 درهم 190000 ريال، 9800 درهم بيان 980 يورو اللي 980 اورو، 9800 درهم اللي هي 190000 ريال، 9800 درهم بيان 980 يورو اللي هي 980 اورو. هانتي هذا هو الكبير ديال 20 كليف. مرحبا حبيبتي، هانتي خديتي شحال هاد لونسومبل حبيبتي امل. بالنسبه لهاد لونسومبل اللي لابسه ليكم دونك هانتوما شوفوا معايا، عندنا لي بوكل لو كوليي لا باغ اي لو براسلي باردون. فالونسومبل كامل داير 31500 درهم، هي 3 مليون و 30000 ريال. واخا اختي مرحبا حبيبتي. دونك فوالا 31500 درهم بيان 3150 اورو، 3150 اورو اللي هي 31500 درهم. فوالا واخا فيك مريم 31500 درهم هي 3 مليون و 30000 ريال. دونك فوالا بالنسبه لونسومبل كامل اللي فيه لي بوكل لو كوليي اي لو براسلي هنايا مع لا باغ. فالونسومبل كامل داير 31500 درهم، هي 31500 درهم و بيان 3150 اورو. فوالا هانتوما دونك لونسومبل كامل كيبقى لكم 31500 درهم، هي 3 مليون و 30000 ريال. غادي ندوز عندك واتساب اختي الله يصوب لك. امين يا ربي. سلمى جيرو مرحبا بك حبيبتي، غير دوزي الواتساب، راه لو نيميرو التليفون ديجا ايبانغي في لي كومونتير، صيفط لينا ميساج ومرحبا والف مرحبا. دونك فوالا دونك هانتوما شوفوا معايا. سلام عليك، مبروك الله يبارك فيك حنا العسري، ميرسي بوكو. دونك بالنسبه لو براسلي كيبقى لكم 9800 درهم، هي 9800 درهم و بيان 980 اورو اللي هي 176000 ريال. سلام عواشر، مبروك الله يبارك فيك حنا العسري، ميرسي بوكو. دونك فوالا فهاد لو براسلي كيبقى لكم 9800 درهم بيان 980 اورو اللي هي 980 اورو. فوالا شوفوا معايا 9800 درهم بيان 980 اورو. هانتوما 9800 درهم. وبالنسبه لهذا اللي هنا داير دونك هانتوما شوفوا معايا كيبقى لكم 5700 درهم، هي 5700 درهم و بيان 560 يورو اللي هي 570 اورو اللي هي 114000 ريال. دونك فوالا 5700 درهم هي 570 اورو. واش البيس اللي لابسه دوره صغيره ماما جات نوع حبيبتي ستوندار، حيت هانتي شوفي معايا القياس ديالو ما كبيرش بزاف وما صغيرش، حيت انا يدي راكم عارفين هي غدا وهي كتعمر رقيقه من هنا وهي غدا وهي كتعمر. دونك مادام جاني هنا تقدر يجي زعما اللي يدها شويه عامره يجيها هنا يجيها هو هذاك، كما اللي يديها قد يدي راه غيجيها بحال هذا الشكل. دونك يعني راه غيجي لكاع القياسات. دونك فوالا فبالنسبه لهاد لو براسلي فيس كيبقى لكم 4500 درهم، هي 450 اورو 90000 ريال. بليج بثلاثه شحال اخيتي حنا العسري حبيبتي، بثلاثه بيهم هادو ديال ديك البرا كيبقاو لكم 13200 درهم، هي باليود 64000 ريال، 13200 درهم و بيان 1320 اورو، 1320 اورو اللي هي 1,064,000 ريال. سلام حبيبه وشكرا مبروكه الكوميت شحال دايرين. مرحبا حبيبتي زينب الله يبارك فيك دايوغ. دونك هانتوما شوفوا معايا كاين هاد لا غورميت اللي لابسه لكم هنايا ديال الجاكوار كتبقى لكم فوالا ب 1100 درهم، هي 22000 ريال، 1100 درهم وبيان 100 يورو، 110 اورو. بالنسبه لهاد لا غورميت اللي هي 1100 درهم. كاينه هادي هنايا شوفوا معايا ديال خريشات كتبقى لكم 1900 درهم، اللي هي 1900 درهم بيان 180 يورو، اللي هي 190 اورو، اللي هي 38000 ريال، 1900 درهم بيان 180 يورو. وكاينه اللي فيها هاد لي 3 تريونغل هنا كتبقى لكم هاد لا غورميت دونك فوالا ب 4900 درهم، اللي هي 98000 ريال، 4900 درهم
ou bien 490 euros اللي هي 490 euros اللي هي 4900 درهم. Donc voilà, 4900 dirhams, bien 480 euros. WhatsApp parti. Habibti, le numéro de téléphone est épinglé dans les commentaires. C'est un message ou quand je vois les questions, les messages et les appels aussi. Donc voilà, بالنسبة لهاد لا غورميت كما كتشوفوا معايا دايره 4900 درهم هي 490 اورو. كما كاينه هادي اوسي ديال الحصيره كتبقى لكم فوالا. دونك هانتوما 3400 درهم هي 3400 درهم ou bien 340 اورو اللي هي 340 اورو. غادي نرومبلاسي هادي بهادي نفرقهم. دونك اي كاينه هادي البنات اللي فيها هنايا الغورميت وهي على شكل سنيسله هادي كتبقى لكم فوالا 3000 بلوتو 3300 درهم هي 66000 ريال. باردون هانتوما. دونك عندنا هادي اللي لابسه لكم هنا دايره 3400 درهم هي 160000 ريال 3400 درهم. ميرسي حبيبتي افيك بليزير. دونك فوالا في حياتي امل حبيبتي هاد البراسلي اللي لابسه لكم هنايا في الخضر كيبقى كيمشي لكم نورمالمون مع لا باغ لو براسلي اي لي بوكل او لو كولي. دونك هذا اونصومبل ديال 3 مليون و30000 ريال. سينون بغيتي براسلي فيه الفيغ راه كاين موجود الا بغيتي حتى بحال هذا نيشان نخدموه لك. دونك هانتوما فالونسومبل كامل كيبقى ب 3 مليون و30000 ريال. خير فاطمه حبيبتي فاطمه خير دير دابا الغرام 400 درهم جديد و370 درهم القديم 7400 القديم. دونك هانتوما سعاد عدنان حبيبتي لاباك د مارياج اللي لابسه لكم هنا داير 2100 درهم 42000 ريال 2100 درهم ou bien 200 يورو 210 اورو اللي هي 2100 درهم 2100 درهم ou bien 200 يورو. دونك هانتوما 2100 درهم هي 2100 درهم ou bien 200 يورو 210 اورو فوالا 2100 درهم بالنسبه لاباك د مارياج كيجي تري شيك في البيسه غزال بزاف وكيبقى لكم ب 2100 درهم 42000 ريال اللي هي 2100 درهم ou bien 200 يورو 210 اورو اللي هي 42000 ريال. دونك بالنسبه لي غورميت نكمل لكم كاينه هاد لا غورميت هانتوما كتبقى لكم 3300 درهم هي 66000 ريال 3300 درهم ou bien 330 اورو. كاينه هادي دايره 4200 درهم هي 84000 ريال 4200 درهم. وبالنسبه لهاد لا غورميت اللي كاينه هنا نتوما شوفوا معايا لا ديرنيير غورميت كتبقى لكم 3300 درهم هي 66000 ريال 3300 درهم ou bien 330 اورو اللي هي 66000 ريال 3300 درهم 3300 درهم ou bien 330 اورو اللي هي 66000 ريال. بالنسبه لهاد لا غورميت الخريجات ديالها كبار كما كتشوفوا معايا وكتبقى لكم 66000 ريال هي 3300 درهم ou bien 330 اورو 3300 درهم 66000 ريال. دونك فوالا بالنسبه لهاد لو براسلي بلوتو هادو اللي لابسه لكم هنا بثلاثه ديال ديك البرا كما كتشوفوا معايا كيبقاو لكم بثلاثه 13200 درهم 13200 درهم بيان 1320 اورو 1320 اورو اللي هي 1,064,000 ريال. بالنسبه لباك د مارياج كيف قلت 2100 درهم هي 42000 ريال 2100 درهم بيان 200 يورو 210 اورو اللي هي 42000 ريال. هانتوما كيجي غزال بزاف في البيسه 2100 درهم بيان 200 يورو. دونك عفاكم البنات نيزيتي با بارطاجي لو لايف او ماكسيموم كو سوا في لي مور ديالكم افيك فوز امي اي سورتو في لي جروب او بيان سور نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك او لي جادور باش هكذا دغيا اللايف كيتبارطاجا وكيطلع. دونك فوالا عفاكم ما تنساوش ديروا تبارطاجيو لو لايف باش هكذا دغيا اللايف كيتبارطاجا. دونك بالنسبه لي باك شوفوا معايا كاين هاد لا باك جاكوار اللي لابسه لكم هنا فيه لي دوبل تيت واحد منبت وواحد سامبل اي كيبقى لكم ب 2300 درهم هي 46000 ريال 2300 درهم بيان 230 اورو 230 اورو اللي هي 46000 ريال 2300 درهم بيان 230 اورو 230 اورو اللي هي 46000 ريال. بالنسبه لهاد لا باك هانتوما دونك كما كتشوفوا معايا كيبقى لكم 2300 درهم 46000 ريال هي 2300 درهم. وكاين هذا هنايا ديال الفنيته ديال 3500 درهم هي 70000 ريال
3500 درهم بيان 350 اورو اللي هي 70000 ريال واللي هي 3500 درهم. 3500 درهم بيان 350 اورو كيجي غزال بزاف البيسه وحتى ثمنه جد مناسب. وكيبقى لكم 3500 درهم بيان 350 اورو. فوالا شوفوا معايا صحيح البنات وثقيل فريمون غزال. عندنا اوسي هاد لا باغ مامون جات نوا ميرسي بور لا فلور. دونك فوالا ديال المارياج كيف قلت ديال 2100 درهم ل 42000 ريال. فوالا دونك كاين براسلي اخر ديال الكلو. شوفوا معايا البنات منبت شويه من هنا اي كيبقى لكم هذا ب 5000 درهم هي 5000 درهم واللي هي 100000 ريال. 5000 درهم ou bien 500 euros. سهام ابي صافا الحمد لله. لا اختك حبيبتي جيسبر كو انتي تكوني بخير وعلى خير. دونك هانتوما هاد لو براسلي كيبقى لكم 5000 درهم هي 5000 درهم واللي هي 100000 ريال. 5000 درهم اللي هي 100000 ريال. 500 euros ou bien 5000 درهم. دونك هانتوما 5000 درهم اللي هي 100000 ريال. 5000 درهم ou bien 500 euros 500 euros اللي هي 100000 ريال كلو. فوالا باردون حسنية ردات تحياتي ليك حبيبتي لا اختك الله يبارك فيك ميرسي بوكو. اوسي كاين هاد لو براسلي شانيل هانتوما شوفوا معايا عندنا فيه هنايا كما كتشوفوا معايا لو سين شانيل بالبرونز. دونك فوالا كيبقى لكم 5800 درهم اللي هي 5800 درهم بيان 580 اورو اللي هي 580 اورو اللي هي 5800 درهم. 5800 درهم بيان 580 اورو 5800 درهم اللي هي 116000 ريال بالنسبه لهاد لو براسلي ديال شانيل. كما كتشوفوا معايا فيه لو سين شانيل بالبرونز. هنايا بيان سور مخدوم بالذهب الصفر. فوالا وهنايا منبت بكالك بيير اي كيبقى لكم ب 5800 درهم بيان 580 اورو اللي هي 580 اورو 116000 ريال اللي هي 580 اورو اللي هي 116000 ريال. 5800 درهم بيان 580 اورو اللي هي 580 اورو. فوالا اهلا اميرة نفسها صافا لاباس عليك جيسبر تكوني بخير وعلى خير. كاين اوسي هاد لو براسلي دونك هانتوما شوفوا معايا فيه ميلونجي ما بين لي دو موديل ديال البزيم والفيس. دونك هانتوما كيبقى لكم هذا ب 5300 درهم 106000 ريال. 5300 درهم بيان 530 اورو اللي 530 اورو 106000 ريال. وعليكم السلام مرحبا. دونك 5300 درهم بيان 530 اورو اللي 530 اورو 106000 ريال هي 5300 درهم بيان 530 اورو 530 اورو. هانتوما 106000 ريال اللي هي 530 اورو. دونك كيما كتشوفوا معايا ميلونجي ما بين لي دو موديل بلوتو البزيم مع الفيس. وسام زاوي طوانق ديال البنات سي كاينين حلقات غير قول لي عافاك لو مونطون اللي يناسبك ونعرف شنو نوريك مرحبا. دونك بالنسبه لهاد لو براسلي 5300 درهم هي 5300 درهم 530 اورو اللي هي 106000 ريال. هانتوما 5300 درهم هي 530 اورو 106000 ريال. الله يبارك فيكم علاش ما وصلش عندنا رمضان كاين عندنا حتى حنا ان شاء الله رمضان. 5300 درهم هي 530 اورو 106000 ريال بالنسبه لهاد لو براسلي. دونك عافاكم نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادور وبيان سور ما تنساوش تبارطاجيو لو لايف او ماكسيموم باش هكذا دغيا اللايف يطلع يتبارطاجا او ماكسيموم. دونك فوالا كاين هاد لو براسلي بحال الشكل ديال هادو اللي لابسه ليكم هنا مي هذا من هادوك اللي كيدخلوا يعني ماشي مقيفل بحال هادو. هذا كيدخل في اليديده. هذا داير 4600 درهم هي 4600 درهم ou bien 460 اورو 460 اورو اللي هي 92000 ريال. امينه امونه حبيبه صافا عليك ديك السنسله صغيره اللي دايره في حلقك شحال اي رمضان كريم.
علينا وعليك حبيبتي. دونك بالنسبه للسنيسله اللي لابسه لكم هنا الناس، هذه ماشي صغيره، وهذه راه ديال الرافينيتي، النجيمات ديالها صحاح وثقال. لا ميم شوز بالنسبه للسنيسله. دونك السنيسله ديالها 2300 درهم، 146 الف ريال، 2300 درهم بيان 230 اورو، اللي هي 230 اورو، 46 الف ريال. زين بغيت اونصومبل فيه كلشي يكون غليظ. ام ريان كاين هذا اللي لابسه لكم هنا، ها نتوما شوفوا معايا لي بوكل هما هادو اللي لابسه لكم. لو كوليي هو هذا، اي عندنا لا باغ شوفوا معايا كبير، و لو براسلي. دونك لونسومبل كامل حبيبتي ديال 31500 درهم، اللي هي 31500 درهم، 3 مليون و30 الف ريال. سلام. شحال دوك لي براسلي اللي دايره الاولين؟ هادو دايرين 13200 درهم، اللي هي مليون و64 الف ريال، مليون و64 الف ريال، اللي هي 13200 درهم، و بيان 1320 اورو. دونك هانتوما 13200 درهم. هاد لو براسلي ديال دك البلا كيبقى لكم ب 4600 درهم، اللي 92 الف ريال، 4600 درهم بيان 460 اورو، 460 اورو، اللي هي 92 الف ريال، 4600 درهم بيان 460 اورو. دونك كاين هذا بنانا، هانتوما شوفوا معايا كيبقى لكم 5700 درهم، اللي هي 114 الف ريال، 5700 درهم بيان 560 اورو، 570 اورو، اللي هي 114 الف ريال، 5700 درهم، اللي هي 570 اورو، 114 الف ريال. الله يبارك فيك فيكتوريا مراكش، تحشك الخير وربي حبيبتي، خليك ليلي تولي عمرك امين يا ربي. وسنتي الله يعطيك، الله يخليك صحيحتك ويعطيك ما تمنيتي في خاطرك. اي ميرسي بوكو بور لو كومونتير. دونك بالنسبه لهاد لو براسلي كيبقى لكم ب 5700 درهم، هي 570 اورو، 114 الف ريال، 5700 درهم بيان 560 يورو، اللي هي 570 اورو، 114 الف ريال، اللي هي 5700 درهم. الله يكبر بيك حبيبتي، منور بوجودكم لايف. دونك فوالا 5700 درهم. توري حبيبتي ما تنسيش بارطاجي معاك اللايف. ملك مالكي دونك فوالا ملك مالكي عاونيهم انتي، علاش كتكومونتي ليا انا؟ 5700 درهم، هي 114 الف ريال، 5700 درهم بيان 560 يورو، 570 اورو، اللي هي 114 الف ريال. هانتوما 5700 درهم. بالنسبه لهاد لو براسلي ديال البنانه كيجي تري شيك في اللبسه البنات، دايوغ تقدروا تلبسوا يعني تكملوا ليه لونسومبل ديالو بزاف ديال الحاجات. دونك كاين هذا هانتوما ديال شانيل اوسي، كيبقى لكم هذا ب 6800 درهم، 6800 درهم بيان 680 اورو، 680 اورو، اللي هي 136 الف ريال. سناء سي جي بون كوراج، ميرسي ما بيل اللي اختك. دونك 6800 درهم، اللي هي 680 اورو، 136 الف ريال، اللي هي 6800 درهم بيان 680 اورو، 680 اورو. فوالا 6800 درهم. دونك كيما كتشوفوا معايا كيجي تري شيك هاد لو براسلي، اي كيبقى لكم 6800 درهم، 136 الف ريال ديال شانيل. دايوغ راه كاين لا باك ديالو، تقدروا تكملوا ليه حتى لونسومبل ديالو. نجاة ردكي سلام زوين ازينه، ربي يخليك، مرحبا بك الفتاة المتفائله، امين يا ربي، ميرسي حبيبتي. كاين اوسي هاد لو براسلي غلوي. دونك فوالا كيبقى لكم 6200 درهم. كريمه سماره تحياتي ليك حبيبتي، رمضان كريم اختي علينا وعليك حبيبتي، بكاع ما كتسني ان شاء الله يا ربي. خاص المغياج يكون شويه رخيص في الثمن. سناء حبيبتي لا باك المغياج اللي ديجا لابسه لكم انا دابا راه الثمن ديالو زعما في المتناول ديال غير 2100 درهم، اللي هي 42 الف ريال، 2100 درهم بيان 200 يورو، 210 اورو، اللي هي 2100 درهم، 2100 درهم، اللي هي 2100 درهم بيان 200 يورو. دونك فوالا فتيحه الناوني حبيبتي، خليك ليلي، منوره بوجودكم، ميرسي بوكو. ام يوسف كذلك بوجودكم حبيبتي، ميرسي. دونك عندنا هاد لو براسلي غلوي كيبقى لكم 6200 درهم وبيان 620 اورو، اللي هي 620 اورو. اختي الله يحفظك اختي، ربي يخليك حبيبتي، تحياتي ليك كريمه سماره. ما تنسيش بارطاجي معاك اللايف في لي جروب اللي عندك.
دونك 6200 درهم هي 620 اورو اللي هي 124 الف ريال اللي هي 620 اورو. 6200 dirhams ou bien 620 euros اللي هي 6200 درهم 124 الف ريال. دونك هانتوما 6200 درهم اللي هي 6200 dirhams ou bien 620 euros 124 الف ريال اللي هي 620 اورو. دونك فوالا 124 الف ريال هي 6200 درهم. ربي يخليك سينيورا، ميرسي حبيبتي الله يخطيك. دونك هانتوما 6200 درهم هي 620 اورو 124 الف ريال. كاين هاد لو براسلي دونك فوالا شوفوا معايا داير 8300 درهم 8300 درهم بيان 830 اورو. حياك الله كريمه سماره ربي يخليك. دونك 8300 درهم بيان 830 اورو اللي 830 اورو. بالنسبه لهاد لو براسلي ديال لويزا ديال 21 كاره اللي فيها كما كتشوفوا معايا ديال الراس مخدومه هنايا هاد التخرام اللي فيها داب ديال 18 كاره مي لويزا ديال 21 كاره. نورا بوجودكم ميرسي. لميا حبيبتي هادي دايره 2300 درهم 46000 ريال مي ديال رافينيتي باردون حسين جيماز